السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم جيت نشارك معكم ان اكتيفيتي اللي زوينه بزاف وكتعجب الوليدات و ميم طون كتنفعهم بزاف. comment apprendre à découper avec un ciseau bien sûr. دونك هاد لاكتيفيتي راها او ميم طون سامبل اي كومبليكي لانها الوليدات باقي ما تيعرفوش يستعملوا ان سيزو. سي نورمال لان كاينين اللي تيشدو هكا كيدير لو بوس كيديرو هكا لتحت، كاين اللي هو تيحل بايدو هكاك، تيبغي يحلو بايدو باش يقطع. دونك كتجيهم صعيبه، ولكن مع لا براتيك لاج و سي لو طون صافي تبارك الله كيتعلموا كيوليو يستعملوه وهما زعما واثقين انهم غيتقنوه. وحنا علاش لا، حنا لي مامون لي اسيستانت ماتيرنيل و دونك نعاونوهم هما غيتعلموه في ليكول، ولكن الا علمناهم حنا وهذا غيكون احسن، غتجيهم سهله اكثر. و لي زونفون يتروف لو بليزير انهم يديروا مع لي بارون ديالهم هاد لي زاتوليي كوم سا. دونك باش نعطيو الولد اول ما نعطيوهم لونفون ما نعطيوه لو سيزو نجيبوه لي فوالا هذا لو سيزو. دونك ça sert à découper ou surtout نقولوا لهم pas les objets mais juste les papiers نوريهم. وصراحه من الاحسن ان هاد لو سيزو بيان سور نخليوه هكاك حتى نبغيو نديرو معاهم ان اتولي عاد باش ناخذوه، سينو غتشوفوا لي كاتاستروف غادي يقطعوا اي حاجه غيبغيو يجاوبوها. سي نورمال سي لاج. دونك من الاحسن اننا حنا نحيدوه عليهم. دونك كما قلت لكم ان هاد لاكتيفيتي هادي كترونفورسي لينا لي موسكل دو بوس. لان ملي كان هكا كنديروا لو سيزو هكا كنطلعوا تنهبطوا، هذه سي اون اكتيفيتي لي زوينه بزاف. حتى ملي كيبداو تيكتبوا كتعاونهم لانها لو بوس كنشدوا لو ستيلو كوم سا، دونك كتعاونهم حتى في الكتابه ان شاء الله افيك لو طون. وكما قلنا انها كترونفورسي لي موسكل دو بوس. ان شاء الله غندير معكم اون اوتر فيديو ان شاء الله prochainement اني نوريكم comment renforcer les muscles du pouce. les activités اللي كيداو سوا هذوك اللي بلي شوشو لي زيلاستيك و pour renforcer هاد لي موسكل هادو. سينو بلا بوزيسيون بيانيست حتى هي il renforce هاد لي موسكل هادو du pouce ولا حتى لاندكس كتخدم على صباعات كاملين لا بوزيسيون بيانيست. دونك نمشيو باش ما نطولش عليكم. دونك نمشيو لاتوليي اللي بغينا نخدمو اليوم. قلنا ملي تنوريو لو سيزو اشنو تيديروا هذا، تنبقاو نحاولوا معاه شويه بشويه و افيك لو طون غادي يتعلموا. كنحاولوا معاه كيفاش لانهم كيف ما قلت لكم كيشدوه ا لونفير، دونك كل واحد كيفاش تيشدوه. الا بغينا نعاونوهم نقدروا مثلا نشدوا ان اوتوكولون ولا مثلا سكوتش روج ولا اللي كان شي حاجه ديروها ليهم هنا باغ اكزومبل هكاك. هما تيقطعوا كتبقى كتقول لي الا دار يدو هكا كتقول لي او تا كوكسينيل بحال هكا. هنا عندي انا هي صافي باش كيرجع صافي كيرجع يدو هنا. هاد لاكتيفيتي كتعلمهم حتى ان كيفاش انه خصو هذيك لا كورديناسيون انه يشد يقطع و ميم طون هو شاد واحد لو بابي في ايدو، وحتى انه حتى العين تيخدم حتى بعينه ويشوف. وهذه دونك سي اون اكتيفيتي كيف ما قلت لكم راها بزاف بينيفيك و انتريسانت للوليدات، وكتبدا الاج دو 2 ans et demi. انا صراحه كنت بديتها نيت مع وليداتي في هاد لاج هذا صغيورين، دونك باش كيتعلموا و سي لاج ايديال والله زعما وتيعجبهم انهم يبقاو يديروها
زعما كاتولي اللي كيعجب الوليدات بزاف. الوغ نمشيو ندوزو وحتى هنا ما دايره فيها هاد البوندليت هادي هكا باش نعاونوهم. شوف كنشدو باش نيت رونفورسي هاد لي ميسكل هذا، كنشدو تنعطيوهم لو كومونس لونفون كومونسا ديشيري وتيعجبهم الحال. هاد لاكتيفيتي راه كتعجبهم، تيقطعوا ولا. دابا ملي غنستعملو حنا لو سيزو، الوغ اول حاجه اول بوندليت اللي كنبداو فيها كنديرو دي لين هكا، دي لين اللي هما يا لان هادشي انهم غيديكوبيو سولون دي غيتبعوا واحد لي نيفو ديال لي لين. بحال هنا درناها ما هكا دي لين هكاك صغارين، دونك غيشد. وهادشي بيان سور كو حتى لا مامو غيكون عندها ان سيزو وغتكون كدير باش هو كيدير بحالها، كيبدا كيقطع هكا. نحطوا ليه هذه هنا حتى هذاك الصوت ديال لو سيزو هما كيجيهم بيزار و اميزون، كيدير ها تسمع ديك ديال لو سيزو حتى تعجبهم هكا تيقطعوا. و دونك هذه هي شفتوا انا باش نديرهم اختاريت هاد لي بوندليت هادو، درتهم بدي بابي لي ريجيد. علاش لي ريجيد؟ لان الا درناها ورقه هذيك العاديه اللي اكات اللي كنرسموا فيها دونك غتكون سوبل، غتكون كتبقى تلعب ليهم في ايديهم مزيان. اما هذه هكا غيقدر لو بوتي يتحكم فيها. دونك شفنا هاد لي لين هادو هكا كنبداو بهم هما الاولين، كيقطع صافي. ابري هما هنايا شويه درناهم دي لين اوريزونتال، شفتوا تيبدا. دونك ناخذ انا سوا كيشدو كما قلنا تيشد لو بابي بايدو و تيدير هكا، سوا تنشدوها تنسكوتشيوها مثلا هنا نسكوتشيها هكا، يا اما ديروها في الحيط وهو تيبقى شاد هكا يديكوب، سواء انكم ديروها هكاك في الاخر ديال لا طابل ولا نيت في هاد نيت في هاد لو ريسيبيون اللي غتخدموا فيه. المهم فاش ما درتو راها نافعه مزيانه. دونك كيشد هكا ها هو هنا تيشد و تيبدا يديكوبي تا تيكملهم. دابا تنمشيو هاد لي لين اوبليك حتى هما كيمشي هكا تيقطع هكا حتى تيكملهم هما كاملين. فوالا لونفون تروف لو بليزير انه تيقطع هادشي كامل، تي فريمون تيعجبهم بزاف. هنا غنمشيو هنا دي لون تراسي هما طوالين تاني تيشد هنا تيبقى ديكوب حتى لين هكا شاك تراسي تيبقى نتبعو. وحتى تقدروا الله اكبر وحتى تقدروا باش هنا باش تعاونوهم ان ديروا ليهم، تاخذوا مثلا هنايا شي اوتوكولون ديال اون فواتور مثلا وتبداو تقولوا لهم هادو دي زاستيس اللي تقدروا تعاونوا بهم حتى نتوما. كيما هنا هاد لا كوكسينيل قلنا تلصقوا ليهم اي حاجه هنا باش كتبقاو تقولوا ليهم فين باش ما يبقاوش يديروا هكا ولا ما يشدوش مزيان. الوغ حتى هنا تقدروا تلصقوا لهم مثلا اون فواتور هكا ولا ان كروكوديل، وكتبقاو تقولوا لهم باغ اكزومبل بور لا فواتور كتقولوا لهم la voiture doit suivre le trajet, doit marcher sur la route. بحال هكا le crocodile est affamé, veut manger بحال هكا دي زاستيس كل واحد وطريقته. هنا عندنا هما عندنا دي تريانغل ولا هاد لي بوينت، هاد لي لين فيهم هاد لا بوينت هادي كيبداو ثاني تيديكوبيو هكا وحتى هذاك لو فيت انهم تيقطع هكا وتيعاود كيدور هاد لا بونطليت هادي باش تيقطع هنا وهكا. هادي
كتعلمهم حتى هي تتغونفورسي ليهم لي ميوسكل وكل شيء. هنا جينا لهاد ها هما هادو حتى هما هكا، حتى هما تيمشيو تيقطع، حتى هما تيمشي هكا تيدور هكا تيدور دونك غادي نتوما كل مره شوفوا امتى قداش تقدروا تخدموا معاهم دي بوندليت. وما شوف باش ما نعقدش عليكم الامور، مثلا ما بغيتوش ديروا هاد، انا غير جي شوازي هاد لي بوندليت لان الوليد كولوري، لان الوليدات تعجبوهم لي كولور بيان سور، سيرتو كانوا دي في ديو ليهم دي كولور روز وهذا، و سي غارسون ديو ليهم لي كولور دو غارسون. و سينو تقدروا ديوهم، انا دي فوا تندير ما كنكونش موجوده هاد لي بوندليت، كناخذ غير لي كارطون دو فيف لا ريكوبيراسيون. دونك كنكون مخبياهم باش كندير دي زاتولي مع وليداتي، هما فاش كنبقى نخدم بهم كنخدمهم معاهم هما نيت، بلا ما كنبقى تبقاو تقلبوا لي بوندليت وهذا. غير هذاك تاخذوا كرتونه تقطعوها ترسموا ليهم فيها، سهله مهله، دونك ماشي شي حاجه صعيبه. هنا قلنا كاين هاد لي بون هادو صغيورين تيبقاو حتى هما غاديين كيتبعوا حتى كيكملوهم. وهنا جينا لي بون، كاينين لي بون ا لوندروا لي بون ا لونفير. هاد لي مو حتى غيعاونوهم حتى ان شاء الله في ليكريتور اللي غيبغيو يكتبوا لو او، غنقول لهم راه لو بون ا لونفير، دونك غيعاونوهم بزاف هاد الاشكال هادو اللي كتشوفوا. دونك غيبقى غادي هكا كيدور المهم هاد لاكتيفيتي كتنفع الوليدات بزاف وسهله، وكنتمنى انكم تجربوها. و سيرتو الا عجباتكم هاد لا فيديو اللي كنتمنى انكم تكونوا خرجتوا بفائده منها، كتمشيو لهاد ليطاب الاخرى، هاد لو نيفو الاخر اللي كديروا اليوم ديال لا سبيرال. هيا درت انا هنا لو بوين باش هنا زعما فين تتكمل. الوغ كيبدا لونفون il commence à découper من هنا هذا لو نيفو قلت لكم الاخر، تيبقى تابع هاد لا سبيرال تابعه حتى كيجي هنا. هادي في الاول تديروا ليهم هنا كتخليو واحد ديستانس شويه كبيره، ابري كتبداو تتقلوها ليهم. ونتمنى انهم يتعلموا، وشكرا بزاف. حتى الفيديو اخر ان شاء الله.